Bismillahirrahmanirrahim. Hello les fanophiles, hello again and again. J'espère que vous êtes bien. Donc اليوم قلنا باللي غادي هضرنا عن الدراسة عن بعد. عندنا الدراسة عن بعد قلنا باللي ابليكاسيون يسموها زوم. دونك ابليكاسيون هذه تاع زوم بور الدراسة عن بعد. دونك هذه جو فوي اكسبليكي هضرت عليها البارح على هذه الابليكاسيون تاع لو زوم في ما شين يوتيوب امين اكاديمي. دونك هذه هي لا شين يوتيوب تاعي. الفو ابوني. ولا عجبتكم هذه لابليكاسيون دو زوم اللي غادي دروك اون فا انستالي اون فا دونك غادي نسيوها اونصومبل اون ديريكت. دونك نيزيتي با دونك كيما قلت لكم ابوني سور لا شين تاعي ودروك اون فا لانستالي. دونك هذه ابليكاسيون زوم شايله. هذه ابليكاسيون تسهل الدراسه عن بعد. فيها انتراكسيون انتر لي زيتيديون ولا الطالب ولا ليتيديون ولا البروف ولا الطالب ولا ليتيديون واللي راه يشرح في الكور. دونك تو سامبلومون ندخلوا في الجوجل. شوفوا دونك ايسي جوجل. تدخلوا في جوجل تكتبوا ابليكاسيون زوم. تكتبوا سولمون زوم كوم سا. دونك زوم زوم كوم سا تروشرشوا. دونك ما تحتاجش بزاف. اصلا ما فيها ما بداش بزاف، واحد 11 ميجا ولا. ابخي دوك غير تخرج لكم هذيك ابليكاسيون زوم تسيبوها الاولى زوم. هذه زوم يونايتد ستيت جو بونس ولا جو با كوا. كليكي سامبل كليك دون موند تيليشارجيها. ابخي تيليشارجيها تطلع لك هنا. دونك من تيليشارجيها تدخل ديريكتومون انستالي. دونك ça prend pas beaucoup et c'est rapide. Donc installez-la. On va l'installer ensemble bien sûr. خاطر مازال ما انستاليها. وقلت لكم بلي ميم لو تيليشارجمون ما يديلكمش بزاف وقت. سيت ابليكاسيون غادي نشرحها لكم كي شغل تقدر دير بها با مال دو شوز با مال دي تروك. تو سامبلومون تقدر دونك ابري الانستالاسيون تقدر تسجل فيها سوا بالايميل سوا بالفيسبوك. ومoi je veux utiliser l'email parce que l'email je trouve عندي un email donc je voulais utiliser mon email. Donc après tu soit كاين وحدين ينستالوها سولمون باش يتفرجوا هذيك المحاضره ولا هذاك لو فيديو، وكاين اوتر ينستالوها بور ماشي هما باش يتفرجوا مي بور باش يحضروا لو كور. دونك هذه هما لي دو بوسيبيليتي. سواء انت تحضر لو كور سما انت كيما نقولوا باللي غادي دير لا ستريمين بارطاجي لو كونتوني تاعك، ولا انت تتفرج اون ريونيون ولا ان كور ولا درس ولا اي حاجه ممكن يعني تبارطاجيها. دونك كيما قلت لكم غادي نانستالوها. جو سي با اسكو مالوزمون البيسي شويه va prendre un peu de temps parce que راني داير ريكورد، راني ريكوردي وراني كونيكتي وراني انستالي. دونك كيما هكا غادي تنستالا. جو سي با درو combien apprend. ليسونسيال من تنستالا غادي تسجلوا كيما قلت لكم سواء بال دونك compte de compte utilisation. Non programme Zoom vidéo directement dire oui installer directement. après كيما قلت لكم غادي تخرجنا في لو بيرو ندخلوا فيها. هذه اول مره نانستالي. جو سي با كيفاه غادي نكتشفوها اونصومبل بيان سور. بعدها جو فو ريكوردي هذا ليكرون تاعي ان كور ولا ونديروه في الناس تتفرجه. دونك اون بارطاجي لو لين بور تو الموند. دونك هذه هي لابليكاسيون دو زوم. حاجه شابه بوركوا باسكو لي زوتر ابليكاسيون ولا كاين يا با مال دي ابليكاسيون. كاين جوجل كلاس روم par exemple. Moi j'ai utilisé le Google Classroom mais j'ai pas trouvé comme cette application même elle permet donc même de partager donc vidéo partager الناس تقدر معاك تتناقش معاك في الموضوع اللي راك تطرح فيه. c'est pas comme enregistrer un vidéo تحطه. non c'est interactif. هذه هي الحاجه مليحه في cette application. c'est interactif
وجو بونس ما تديش ان شاء الله زعما بزاف لي دوني باسكو نعرفوا بلي الانترنت في الجزائر شويه ثقيل سينو الا دات لنا بزاف لي دوني جو سي با كوا اون فا فير مي هذه هي غروسو مودو لابليكاسيون. كيما قلت لكم تيقو تكونيكتو سوا بالفيسبوك باسكو ماجوريتي عندهم فيسبوك تيقو كونيكتو سولمون با فيسبوك ولا سولمون بار autre chose. Donc inscrivez gratuitement s'inscrire. Donc هذه هي غير تسجلوا بعدها سera donc facile de lancer le live. انا كنت حاسب روحي راني مسجل على بها كتبت الايميل قالوا لي ما راكش كاتب الايميل تاعك gratuitement. Je sais pas pourquoi il m'a demandé la date de la naissance. Bon bref, pour confirmer ou la manière, on va donner une date de naissance. Ailleurs, on va dire s'inscrire. Je sais pas dit que قالوا لنا nous avons envoyé un email donc غادي يرسلوا لنا un email كيما قلت لكم تساونا نقرا عليه. دونك كيما راكم تشوفوا حليت الايميل تاعي باسكو ما كنتش حلاه. دونك سي ميو تحلوه في لو فيسبوك ايا وتكليكو هنايا اكتيفي دو كونت. دونك بونجور امين تكليكي سولمون دونك غادي يوصل لك هذاك الايميل. ديزولي الكونيكسيون شويه ثقيله سي بور سيت ريزون هذا وين وصل الايميل. دونك تكليكي سو اكتيفي لو كونت. دروك غادي من دي كليكي اكتيفي لو كونت غادي نورمالمون يقول لك الاسم والبرينو وصوالح are you sign up on behalf of a school. دونك دير وي صاي. دونك بعدها غادي يقول لك الاسم واللقب والعائله وين تسكنوا كاع. دونك هادو غادي نكتبهم انايا هنايا في غرضي. دونك الكونديسيون intitulé du poste school names by your school I agree with. دونك غادي نكتب انا هادو لي زانفورماسيون نكملوهم بعدها نتيستو لا رينيون. دونك بون بريف دونك جينا دوك نحلينا هذه لابليكاسيون تاع زوم كتبنا الايميل تاعنا وكتبت لو مود باس باسكو صاي نورمالمون غادي غير نكليكي كونيكسيون غادي يقولوا لي بلي نتايا انسان موجود. دونك يقولوا لي بلي انت انسان موجود كنت انسان غير موجود بس دروك اثبت وجودي وندير كونيكسيون نورمالمون يخرج لي هذا زوم. سي با كالكو شوز دو غراف سي حاجه فاسيل ماسيل كيما يقولوا اثبتنا الوجود تاعنا ودائما نثبت الوجود تاعنا. دروك واش بقانا غير نبارطاجيو ليكرون تاعنا avec les amis تاعنا avec donc les étudiants تاعنا و ساي سي با غون شوز. هذه غير لو بروبليم تاع الكونيكسيون باسكو راني نكونيكتي بزاف. دونك نشوفوا نسيو maintenant اش غادي نديرو. دونك essayez de partager هذا l'écran ونشوفه في نقول بلي انا باغ اكزومبل غادي نكتب غير لو ليان هنايا في لو موبيل نكتب لو ليان في الموبيل باش نشوف ليكرون تاعي تاع لو بي سي. دونك هذه غير راني نسيي فيها سي با لو كور اوفيسيال اللي غادي نلونسيه مي سي سامبلومون ان ايسي. دونك ومام في لو زوم بعدها جو فو بالي كيفاه ديروا بليزيور شوز. دونك نورمالمون مين دخلنا كيما هكا نورمالمون صاي الوجود تاعنا لقد اثبتنا الوجود. نو ريبون با بوركوا باسكو راني داير ابلودي. دونك نورمالمون صاي سي بون ما نحتاجش هذه تاع جوجل ما نحتاجش جوجل نحتاج سولمون لو ديابوزيتيف. دونك جو كيتي جوجل وهاي كابتاسيون شوف كيتي. دونك غادي غير نكيتي هاد باش نقص شويه كونيكسيون يخرج لي لو زوم لابليكاسيون دو زوم. دونك هذه هي. دونك يبقى لنا غير حاجه وحده
on va rejoindre l'union. كاين واحد لو شيف غادي زعما هنا ملي نبارطاجي ليكرون تاعي غادي يعطوني واحد لو شيفر ولا واحد لي لتر اللي نديهم نكتبهم هنايا في لو زوم هنايا نكتبهم في هذا في التليفون ولا نرسله للناس اللي راهي باغيه ولا نبارطاجي لكم هذاك لو شيفر تو سامبلومون تكتبوا غير هذاك لو شيفر ولو ديابوزيتيف تاعي ولا ليكرون تاعي ولا لو فيشي تاعي ولا elle va donc يخرج لكم جميعا يا فوالا دونك وصلنا دونك نديرو نوفيل ريونيون فاسيل دونك حاجه فاسيل كانت غير هذيك الكونيكسيون تاع اليوتيوب وكاع دايرتها هنا دونك ديرو كومونسي ان ريونيون غيخرج لي هنايا ليكرون تاعي جو فو دير كو ساي اوني فاسيليتي دونك كيما ورينا لكم تدخل تكتب زوم تانستاليه ابخي تانستاليه ما غاديش يدير لك بزاف وقت الانستالاسيون غير باسكو هنايا كنت الاخر ما با 2 مينوت 3 مينوت ابخي اش دير لونسي ان او وي او بارتيسيبون بارطاجي ليكرون مي اجيتو دوك امين يخرج لكم هكا لو دوك امين tester le haut-parleur de microphone rejoindre les lieux par l'ordinateur. Impossible de démarrer les vidéocaméras, vous sélectionnez une autre caméra vidéo dans les paramètres. Oui, parce que rani une caméra بالكاميرا تاعي راني كاميرا راني لاهور. Donc je retourne le lieu par ordinateur, on joue une réunion. Donc tester le haut-parleur, هذه صح. Je vous le lien de partage. Donc normalement هنايا plusieurs participants peuvent partager finalement conversation donc هنايا conversation تخرج منا envoyer à tout le monde message à tout le monde donc مثلا tout le monde donc mais attends un participant peut partager, plusieurs participants peuvent partager deux écrans recommandés seulement là-haut, tous les participants, seulement là-haut, tous les participants. Donc, هادو غير ريغلاج هادو دوك كنتو نريغلوهم participants هنايا les participants invités. Donc, couper le R هذا تاع l'invitation, donc couper le R. دونك هذا كاين هذا لو شيفر دونك نورمالمون نكتبو هنايا كون روجوان دي ريونيون تكتب هاد الارقام هادو 7 6 7 6 8 شوف كل واحد وعنده الرقم تاعو سي با ماشي فوالا مي بوا دونك هذا الرقم راه كبير على الرقم تاعي فوالا روجوان لا ريونيون دونك تكتب هذا الرقم ماشي با انا ما درتش كاين مود باس وي تيبو هذا لو مود باس قالوا بلي كاين مود باس وي باردون اي با انا له داروا لي ان مود باس هنايا بو rejoindre لو ريونيون يو 4 اوكي دونك هذا لو مود باس تاع لو ريونيون او ريسو دروك انا في التليفون اوتوريزي rejoindre avec vidéo دونك ها خرج لو تليفون تاعي دوك امين مع هذا دونك موا je vous laisse entrer donc admettre دونك نادميت هذا التليفون تاعي وادميتر دونك غادي يخرج لي انا جو سي با وين غادي نخرج اي فوالا ماجيك راكم تشوفوا فيها سي ماجيك هذه زعما راني من التليفون باسكو هذا لو اوت نقطع عليه هنايا نقطع عليه الكاميرا هايا قطعت عليه الكاميرا دونك سي كلكو شوز راكم تشوفوا حاجه شابه ديروا هكا هذه زعما باش الناس اللي تجي هنايا جينيرالمون الناس ما تبغيش توري وجهها
تبقى لنا حاجه بارطاجي ليكرون باش ليكرون يجيني هادي. دونك باغ اكزومبل هادي بارطاجي باش الناس كامل اللي راهم يكونيكتو معايا غادي يخرج لهم ليكرون تاعي. و فوالا سي ماجيك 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 ماجيك. ليكرون تاع ليماتولوجي غادي يخرج لهم كامل لي بارتيسيبون تاعي، كامل الناس اللي راهم يتبعوا فيا يخرج لهم لو كور تاعي. فوالا ها نشوفوا باغ اكزومبل الموبايل هنايا بالك راكم تشوفوا يخرج لو ليماتولوجي هنايا. سي براتيك ها، يمشي خفيف انتروداكسيون. انا راني نمشي هنايا والناس تمشي لهم rapidement la magique. Donc si voilà, regardez le PC, je partageais le PC dans le téléphone. That worked, c'est vrai, that worked, mais دعما c'est pratique, hein. C'est pratique. حاجة تشابين كاع. ابخي من تتلاخر دير بلي اغيتي صاي تبغي تحبس عليهم البت دير اغيتي يحبس عندهم. سي ميو تيك تبروغرامي تيك دير با مال دي شوز كيما قلت لكم دير هنايا وتحل له كومون بلوس ديماري بون بريف كوم سا ايا تخرج كيما هكا. سي براتيك ميم زعما دوموندي لوديو. فوالا هادي زعما هادو هما لي بارتيسيبون راه كاين غير زوج اغيتي لا فيديو. دونك هادو هما ابليكاسيون زعما تقدروا تبارطاجيو فيها كيما قلت لكم سورتو الناس تبارطاجي ليكرون تاعها. هنايا بارطاجي ليكرون ولا حاجه ولا وابخي تقول بلي صاي جو فو كيتي وانا بانت لي نخرج منه صاي. صاي ما سي بون تكليكي هنايا تخرج لك مات فان على غنيو بورتوس. ايا تكمل مات فان على غنيو بورتوس وراهي كملت الفيديو وبصحتكم لو بارطاج دو هذا لابليكاسيون زوم مات اري بور توس وصاي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. N'hésitez pas de cliquer sur j'aime, abonner sur ma chaîne et d'aimer, partager. À la prochaine, Inch'Allah. Salam.